رمضان مبارك. واش انا فامي معكم خوكم بعدنا، مرحبا بكم في فلوق جديد. غنعاود نقولها سمحوا لي كنبدا ديما من هاد البلاصه هادي، ما عندي منين نبدا. اليوم نهار الثاني ديال رمضان، عندنا نهار الثلاث. اليوم في الصباح غيان دو سبيسيال، القرايه، التمارين. خفتوني يلاه كنت نصاوب شي تمارين هنايا، واحد سبيتش وداكشي ديالو. قال لي واحد الدري صاحبي، قال لي اليوم ماشي تشاز داي، اليوم الدماغ داي. ديديكاس لخويا يحيى. قال لي الدماغ داي هربني. والله حماق صافي. المهم دابا الى تقريبا 7 موان كاغ كتودن مع 7:40. غادي نوجد مسائلي، نمشي نلبس حوايجي ونمشي لاصال. اليوم عندي لي زابدو والكارديو قبل من الفطور. ما غاديش نعكز عليهم باسكو ما نعستش اليوم. دونك ما نعستش باسكو البارح كنت نعست قبل من الفطور وما قديتش نفيق. دوك اليوم بقيت فايق، غنمشي نوجد داكشي اللي غندي معايا لي كومبليمون ديالي، غنوريكم كلشي. انت معايا سكوب سلاواي 5 غرام ديال الجلوتامين، ونمشي كومسا مباشره نسالي الكارديو. نشوف في التليفون معايش كتودن جينيرالمون 7:40، اليوم واقيلا 7:39 ولا 41. ونشرب البروتين ديالي، ندخل نطيب فطوري كومسا ما نضيعش الوقت. كما قلت لكم عندنا وقت قصير، دوكو شاك مينوت ال كونت، اي حاجه ما تزقلش. دوكو فوالا نوزد الشيكر ديالي ونوريكم ان شاء الله. كما قلت لكم مباشره فاش تسالي الكارديو غادي ناخذ لي كومبليمون ديالي. هنايا كما قلت لكم عندي حبه ديال بي 12، حبه ديال اوميغا 3، حبه ديال الميتي فيتامين، وحبه تاع كالسيوم مغنيسيوم زنك. هادو غادي نشربهم مباشره مورا الكارديو. مع هنايا غندير 5 غرام ديال الجلوتامين. ها هي تناخذ هادي تاع الميسكلتيك، ندير 5 غرام ديال الجلوتامين مع سكوبونس تاع الايزو. غادي نضربو الايزو، ندير منها سكوبونس، سكوب الاولى و شي نص كوبا. فوالا تقريبا سكوبونس تاع ليزو. فوالا دوك دابا وجدت وسائلي، غنمشي نلبس حوايجي، نتكيطن ونتلاقاو في لاصال. هنايا عندي سكوبونس ايزو، 5 غرام جلوتامين، ملتي فيتامين. غنمشي غادي نوجد حوايجي ونتلاقاو في لاصال. دابا تكيطمت وجدت حوايجي، غادي لاصال. هنا عندي مي دو شيكر، هذا الشيكر الماء وهذا الشيكر اللي كان فيه هذا. ميرد تكلخت، لا تكلخت، نسيت جاوب لي لي بيلول. هاد رمضان هذا تينسيك على كلشي. غندخل دابا للدار نجيبهم ونمشيو لاصال. والله لا نسيتهم بالله. ها هما يلاه جبتهم. تودن عندنا حنايا بلا الاوميغا 3 والملتي فيتامين، ما يمكنش. غلط، هذا غلط كبير. ها هما شفتوهم. دابا يلاه غنمشي ونتلاقاو في لاصال ان شاء الله. سيركوي تاع لي زابدو بالزربه وواحد 20 ولا 25 مينوت الكارديو، تو ديبون دو شحال باقي ليا الاذان، وندخل نفطر. فوالا واش هاد الدراري دابا الله وصلت لاصال، عرفتي عامره في هاد الوقت، عامره بزاف المعقول. انا جاب الله عندي غير الكارديو، غنرجع بالليل مع 11 نلقاها خاويه، نديرني الحديد كما بغيت. دوكو فوالا. الوغ هاد التمارين اللي غادي تشوفوا غادي يكونوا اون تريسيت، صافي غندير واحد السيريه هنايا، ومن بعد غندير سيريه تماك، ومن بعد غندير جناب. غنديرهم عاد نستراح واحد 2 مينوت ولا 1 مينوت اي دمي نشوف، ولا فوغ 2 ولا 3 مينوت تو. دونك غنديرهم اون سوبر سيت، غندير فيهم واقيلا 4 ولا 5 سيري، جينيرالمون 15-20 ريبيتيسيون. ابخي نطلع ندير الكارديو. وفاش غتشوفوا جوغ فاش كنخدم لي زابدو، فاش كنطلع كنخرج النفس، صافي كنخرج النفس باش نسكويزي لي زابدو. فاش كنهبطهم كندخل النفس باش نفخ كرشي يجي تيغ لي زابدو. دونك كنفخ الكرش، كنطلع، كنخوي النفس باش نزير كرشي ونسكويزي لي زابدو. فوالا دوكو غادي نبدا دابا، ومن بعد نتقاشعو في الكارديو. The summer's calling. The summer's calling. If
the kingdom is overthrown. Meet me at the cornerstone. I know that I can't be. يلا سالي السيركو تاع لي زابدو ساليتو 12-15 minutes. J'ai fait 4 séries de 15-20 répétitions في كل وحده. حتى شحفان ومع الكاش خاويه لي زابدو يسكونتراكت سوبر بيان. عرفتي كي تحس بيهم يا سلام. دابا وصلت للفلور ديال الكارديو كما تشوفوا. انا هي اللي ماشيت الكارديو غنمشي في الطابي. غنبدا الطابي كما كتشوفوا في هاد لا ماشين ديال الكارديو. كندير لانكلينيزون او ماكسيموم. عندنا هنا في لا ماشين هي 15 كنديرو ماكسيموم، ولا فيتيس كندير 3 ولا 3.2 مايلز بير اور. وشوفوا هنا كندير ايديا فوالا هاد البلاصه ولا كندير ايديا كنبقى نتمشى. واش هاد الدراري كما شفتوا يلا شرحت لكم كيفاش تندير الكارديو. راني دابا في الطابي في لانكليني غندير واحد 20 مينوت ديالي هي اللي بقات ليا المغرب وندخل ان شاء الله. فوالا هذا هو كان لو بروميير اونترينمون قبل من الفطور. عرفتي ديجا ودنات عليا الله يلي 42 ودنات مع 41. دابا عاد غادي نمشي للطوموبيل نشرب شيكر ديالي والمسائل ديالي. نسيت راسي في الكارديو، عرفتي طلقت الموسيقى وداك الشيء عجبني الحال. تفكرت ايامات البريباراسيون قلت واه ايامات لي 1 اور وداك الشيء قلت لي عفو. دابا هي 20-25 مينيت الحمد لله. عرفتي كدوز بطاطا تكون نسيت راسي في الكارديو. كنت نخمم ثاني في البريباراسيون اللي جايه ان شاء الله. وهاد الخطره غنبارطاجي معكم كلشي. دابا انا في الباركينغ تاع لاصال نمشي دابا نشرب. عرفتي شحفان عطشان تشهيت تجيك لاواي شوكولا واه. واش الدراري دابا نرجع للطوموبيل نصوب مسائلي. انا كما قلت لكم لاوايتو تاع الطالوغ انا عندي الماء ديوكو فوالا نديرو تقريبا شي نص لتر ديال الماء. عرفتي شحفان فوالا. السلام عليكم اللهم اني صمت على رزقك افطر. مباشرة المسائل ديالنا 4 الحبات ديالنا. اي فوالا ندخل للدار نوجد الفطور اي بي نتقاشعو تماك. دابا يلا دخلت بوغ با بيردر دو طون ندير الدجاج يطيب غنقص عليه واحد شويه. ابخي غنمشي ندوش فيت في ونصلي المغرب. ديك الساعات عاد نجي ناكل. دابا غنعبر الدجاج ديالي واحد 200 غرام غنخليه يطيب نقص عليه شويه. ابخي نرجع. الروز راه طايب من البارح، البروكولي طايب من البارح. دوكو عندي الدجاج هو اللي بنطيب. فوالا دوكو نصيب نمشي ندوس ندير مسائلي ونتشوفوا في وقت الفطور. دابا الى 8h05 معطل ب 5 مينوت. فوالا الوجبات الفطور عندي هنايا 170 غرام دو ري بسمتي، 200 غرام دو بولي و 50 غرام دو بروكولي. ناكل هاد الوجبه ما تقول لي بصحه والراحه. دوشت شافني دوش ويقول لي بصحه والراحه. اللي قال لي بصحه والراحه الله يعطيه الصحه. الله يعطيك الصحه اخونا في القرونه. بون دابا غادي نفطر غادي ناكل. بخير غادي نسالي هادشي هذا اللي عندي. هاد الدماغ داي اليوم عندي الدماغ داي. نسالي هاد الروينه هادي هنايا مشتته هنا بطاطي بيسي الحماق صافي. جو في مونجي نسالي ندير سكو جا فيغ ونتقاشعو ان شاء الله في لو روبا افون لا صال. واش الدراري معكم خوكم عدنان. حيت تجيك الفوقيه صهداتني دايره كي شي خنشه. دابا جو في مونجي لو روبا نيميرو 2 اللي هو قبل من لاصال. عندي هنايا 150 غرام دو ري، 200 غرام دو بولي و 25 غرام ديال لاكاجو باش يتقلوا ليا شويه الهضم. جو فالي مونطريني من دابا واحد 1 اور. غادي نسالي دون 2 اور من هنا بروشان روبا. دونك هي هذيك نتقل شويه الهضم كوم سا يكون عندي شويه الانرجي بوندون مون اونطرينمون. ومعاها واحد شويه كوكا زيرو ديالي واحد شويه باش ندوز بحال كاع واش نساليها باش ما تنفخ ليا شكرشي. دوكو غادي ناكل هادشي هذا نمشي نصلي العشاء والتراويح ديالي تنصليهم في الدار بوحديتي. اي بي نوجد حوايجي نتفرج في كلكو فيديو ونمشي لاصال. دوبي تالوغ ما استراحيش كما قال خويا يحيى الدماغ داي باقي خدام. دوكو فوالا ناكل هاد الوجبات نمشي ندير داكشي اللي بندير. وصلات احلى ساعه واجمل ساعه وقيت لاصال.
انا جبت لي شيكر ديالي كما عرفتوا. الشيكر الاول 50 غرام د الكرب من كاربولاين، ها هو. هنا سيدي كاربولاين ولا فيتارغو، هادي احسن من الفيتارغو حيت كتخلط دغيا، وفاش كتشربها بحال كتشرب الماء، ما كتحس بشي حاجه ثقيله اكزاكتوم بحال كتشرب الماء، بحال كتشرب العوايم. الشيكر الثاني غندير فيه هيدرو بي سي ا 7 غرام ديال بي سي ا و 3 غرام ديال اي اي اي. فوالا هادو هما الشيكر بوندو لاصال. مذاق ايس تي باش ما تشبعش منه. مذاق فريز كيوي ما تشبعش منه. ندوزو للشيكر تاع مورا لاصال، محبوبات الجماهير وجلوتامين. فين سكوبا 5 غرام. اليوم الدار نوعو شويه، نديرو الهيدرو سكوبا فيها 30 غرام د البروتين. ندير سكوب تليزو، هيا. واش الدراري كما كتشوفوا يلا وصلنا لاصال. هذا اليوم عضله تاع الظهر. بزاف ديال سولوني واش كتدخل كتريني مباشره؟ نو، يعني دابا غادي نحط التليفون وغادي نوريكم. عندي اون روتين دو 5 مينوت، هذه كنديرها في كاع لي موسكل باش نسخن بها لي زيبول تقريبا وشويه ديال البيسبس، باسكو اليوم الظهر غنسخن لي زيبول وشويه ديال البيسبس. مي جينيرالمون هاد لا روتين كنديرها ديما باسكو لي زيبول هما اللي واكلين فيه، هو اللي واكل فيهم الدق بزاف. دونك فوالا غنحط التليفون هنايا ونوريكم لي روتين اللي كندير بوندون 5 مينوت. تنشد الديسك بحال هكا صغير ديال الكيلو وكنبدا كنلعب به. Without you, this bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Now we've been through the cold and dark. فوالا هاد الحركات اللي الله شفتوه كندير فيهم 3 سيري دو 20. كل حركه كندير فيها 3 سيري دو 20. جو كومونس افيك هاد لو بغا، من بعد تنزل هاد لو بغا، من بعد هنا جوسكا تنسالي 3 سيري دو 20 ريبيتيسيون شاك كوتي بور شاك حركه يلا شفتو، بور شاك جيست يلا شفتو. اوكي دوكو دابا انسالي لي شوفمون ديالي ونبدا لونطريمون نصورو لكم. واش هذا فامي، معكم خوكم عدنان، مرحبا بكم في لونطريمون تاع الظهر اليوم تاع رمضان. اول اكزيرسيس كان لا بار فيكس. شوفوا مزيان كيفاش كنهبط جيتيغ الدورسو، وفاش كنطلع ما كنطلعش حتى الفوق بزاف باش ما نحيدش لا طونسيون من الدورسو وبتولي لا طونسيون في الكتاف. كنهبط جيتيغ الدورسو او ماكسيموم وكنطلع جكارد لا طونسيون في الدورسو. الا فت تقريبا هاد لونغل هذا فاش كنطلع نولي خدام الدورسو، ولكن ابخي سي لي زيبول كي برين لا ريليف. دوكو انا بغيت نبقى خدام غير في الدورسو، دوكو كنهبط كنتيري وكنطلع تنطلع تقريبا تنفوت 90 دوغري اي بي كنعاود نهبط. دراري الا لاحظتوا مزيان ولا لاحظتوا ديما في كاع التمارين تاع الدورسو هاد لو بوس هذا ما تنديروش تحت لابار، كنديرو من الفوق، كنشديه بحال هكا، ما كنشدش لابار هكا. بوركوا؟ باش ما ناكتيفيش لي زافون برا وباش ما نخدمش لي زافون برا تاعهم، باسكو اليوم الحصه تاع الدورسو وبينا نخدمو لو ماكسيموم بوسيبل هي الدورسو. وفاش تجرب بالكود ماشي بالبيسبس وماشي بلافون برا. كيما شفتوا ما عمركم تلقاني كندير بحال هكا، كنجرب بحال هكا. شوفوا مزيان لي فيديو، شتي لو بوس ديما بحال هكا. هادو في كاع لي موفمون تاع الدورسو الصدر وداكشي ممكن تشد لا بار لا لي زالتير هكا، ولكن في الدورسو ديما لو بوس نقلبو من التحت كوم سا لافون برا ما يتاكتيفاش. فوالا
ليكزارسيس نيميرو 2 غادي يكون الروينغ بلا بار. كما تتشوفوا عاوتاني لو بوس ديما فوق لا بار ماشي من التحت. شوفوا مزيان كيفاش تنهبط، جيتيغ الدورسو ديالي وكنطلع كنسكويزي. شوفوا مزيان جيسي دو تيغي افيك الكود، ما تنجرش بالافونبرا ولا بالبيسبس، جيسي نجر الكود اللور. شوفوا مزيان الكود، جيسي دو فير رونتري ا لانتيريور. كما شفتوا في هذا لونغل هذا جيسي دو ريستي لو بلوس باراليل بوسيبل او سول، ما كنطلعش بزاف باش ما نخدمش اللومبير، ونخلي ونأكتيفي هي الدورسو ديالي الجناوح والوسط ديال الظهر. ندوزو مباشرة ليكزرسيس نيميرو 3. غادي تشوفوا درت واحد لالتير باش نعلى شويه من لو بون ويكون تقريبا لونغل عالي شويه، بحال اللي قلتي كنجر من التحت للفوق. علاش؟ تو سامبلومون باش نتارغيتي اللور لات ديالي، تقريبا ديك لا بارتي فوق من اللومبير هي اللي غادي نخدم. كما كتشوفوا كنمشي جيتيغ الدورسو، فاش كنطلع جكارد لا كونتراكسيون، انا اللي متحكم بالموفمون. وهنا كنزير لي زوموبلات ديالي باش نخدم الترابيز الوسط تاع الظهر و لا بارتي اللي بين تارغيتي اللي هي التحت ديال الظهر. كما كتشوفوا بهذا اللونغل هذا كنرجع جيتيغ او ماكسيموم بوسيبل، وفاش كنرجع تنجر بالكود اي جيسي ما نتكاش اللور. الا تكيت اللور غتمشي ليا لا طونسيون من الظهر، وانا ما بغيتش، انا بين نخدم هيلات هما اللي بين نخدم بوحدهم. دوكو كنمشي جيتيغ كنرجع جيسي ديتر 90 دوغري بوسيبل و تنجر بالكود ديالي. دوزو ليكزارسيس نيميرو 4 اللي هو الروينغ بلا ماشين. كما كتشوفوا غادي تقولوا علاش هذا كيدور هكا. تو سامبلومون باش نزيد واحد شويه من لا كونتراكسيون في الدورسو. الا لاحظتوا مزيان، الا درت هاد ليكزارسيس بجوج يدين ما غاديش نقد ندور هكا، ندور كومبليتوم. دونك كندير اونيلاتيرال، كنخدم كل ايد بوحدها بوغ راجوتي ان بو دو كونتراكسيون في ديك لا بارتي. كما شفتوا جو كونترول لو موفمون من الاول حتى الاخر، تنمشي جيتيغ لو دورسو او ماكسيموم، وفاش كنرجع جو غارد لا كونتراكسيون وكندور واحد شويه بوغ راجوتي ان بو دو كونتراكسيون. هنايا زدت شويه تقل et j'ai quand même respecté le nombre de répétitions, les 8-10 répétitions bien contrôlées. Un deuxième l'exercice numéro 5, هادي c'est une variation ديال pullover. الا ما عندكش الكابل اللي هو كيك شوز امبوسيبل في لاصال، ديرو بلي زالتير، ولكن الكابل ديما كاين واقيلا في كاع لي صال. انا علاش جيمي هاد لو بون؟ تو سامبلومون بور ايزولي à 100 000% لي دورسو. فاش كندير لو بون ما كنتحنى لا القدام ما كنتحنى لا اللور. شوفوا مون كور كومون يلي ستابل، وكنخدم هي بيديا، كنطلع جيتيغ الدورسو او ماكسيموم، وفاش كنهبط جيسي دوفغيغ مي مان بور اكتيفي لات ديالي ونزير الدورسو ونخدم كو هذيك لا بارتي. افيك لو بون ما كنتكا لا اللور ما كنتكا لا القدام، كنبقى خدام هي الدورسو لي بغا كنطلعهم جيتيغ ماكسيموم، كنهبط je garde la contraction et je recommence. ندوزو للتمرين الاخراني اللي هو لومبير بهاد الفري ويت ماشين. اللي ما عندوش هادي يدير ديد ليفت ويهبط تقريبا حتى للنص تاع التيبيا ويعاود يطلع، وسينو ديرو ان بون وقول شي واحد يعاونك يجلس على رجليك اللور وانت تبقى كتطلع وكتهبط بحال هكا. كما شفتوا كنهبط جيتي لومبير او ماكسيموم وكنطلع تنسكويزي الفيسيي ديالي وكنتكا شويه اللور، كنهز راسي باش نسكويزي ديك لا بارتي تاع اللور باك اللي هي اللومبير. وهذيك هي اللي بغينا نخدمو هنايا. بيان سور 4 سيري دو 15 20 ريبيتيسيون. عرفتي فاش كتسالي كتمشى بحال شي واحد مبودر اللومبير دارك وصدرك معزوز. احسن تمرين. دابا يلاه ساليت الحصه. كما تتشوفوا بقينا شي 5 حنا في لاصال. جيت هنايا مع 11 درت 5 مينوت تاع التسخينات. شوفوا الى كلا باش تشوفوا مزيان شتي الى 11h50. 35 مينوت ساليت لونطرينمون بخير. دابا نشرب الشيكر ديالي ونمشي لاصال او ونمشي للدار ناكل الوجبات 3 باش يبقاو لي 2 الوجبات ان شاء الله. اونفان يلا دخلت للدار. درت لي غوبا هنايا يوجدوا، وهنايا خرجت 2 طرافي تاع السومون بور البروشان غوبا، خرجت الكفته وخرج ستيك ديال اللحم. هادو غادي نطيبهم. بقات لي 2 غوبا، بقى لي غوبا 4 وغوبا 5، وبقى لي غوبا الفطور تاع غدا. غادي نبريباري دابا باسكو غدا قاري من 11 حتى 10 الليل. دوكو غنفطر في ليكول، غنفطر في القسم. دوكو نبريباري لو غوبا اليوم كوم صا غدا نفيق نهزو نتيا معايا في الشكاره اي بي سي تو.
فوالا نمشي ندوش لو طون كو الدجاج يطيب كوم سا نربح الوقت ونجي وناكل مون غوبا. نتشوفوا في لو غوبا ان شاء الله. دابا يلاه دوشت عرفتي تنحس براسي فخي وفيا الجوع حتى المعقول. جو في اتاكي لو غوبا 3 كما شفتوا هنايا. 150 غرام ديال الروز، 200 غرام ديال الدجاج، البروكولي افيك شويه كاتشوب. كما شفتوا لي غوبا اللي وريتكم ولي غوبا اللي تنحط في انستغرام، وتلقاو الانستغرام ديالي هنايا. هاد لي غوبا هما اللي تناكل، ما تنزيد عليهم والو. عرفتي الحمد لله تنحس براسي ومخير والله لا تنحس براسي امبيكابل، ما ثقيل ما منفوخ ما فيا الجوع. ناكل هاد لو غوبا نستريح شويه ونوجد لي غوبا اخرين ان شاء الله، ونتلاقاو في لي بروشين غوبا. دابا تتقولوا هاد الهيومن بين كاع ما تينعس. الى 2h moins 5 الصباح. احنا لو غوبا نيميرو 4. عندي 10 بلون دوف، عندي بانانا، عندي دي ريزان سيك، وعندي شويه العسل. اتبان لكم هاد لو غوبا هادي ولكن ثق بيا، جربها وكلها، جربها ورد عليا. راه احسن من لي زاسبيرج والحوت. بون فوالا غناكل هاد الوجبه هادي، باش نتفرج ولا ندير اون سياست شويه. جو فيان فينيغ لو غوبا. عرفتي كي داز كوم ان بيتي ديسير افيك داك لو ميال، داز واعر بزاف. جو فيان دو مونجي. عرفتي كي تنحس براسي الحمد لله و امبيكابل، والله الا امبيكابل. عرفتي كرشي ما منفوخه، ما فيا الردان، ما عدفت الماكله. جي اد دو مونجي لو ديرني غوبا. نوري لكم غتكون فيه الكفته جوبونس، ويكون فيه فروماج بلون مع شويه لي فروي ولا كاجو واللوز. اي بي فوالا، باسكو كنتسنى الكازين باجي غدا ان شاء الله. ديك الساعه راك الكازين تاني. دوكو فوالا غنمشي غنشوف ما ندير، نستراح ونضرب شي سياست، ونفخاب اون سياست. كما تشوفوا الوجبه نيميرو 5. 150 غرام تاع الروز، 200 غرام تاع ستيك 5%، شويه لاكاجو وشويه الزبيب. صاحبنا هذا كيضحك عندنا هنايا. قال لي علاش تاكل اللحم في الصباح؟ قلت له هي الحياه. ناكلوا هاد الوجبه ونتلاقاو ان شاء الله في اخر وجبه قبل من السحور، بتكون من 40 مينوت. هاني باقي فايق ما مشيت فين. فوالا دابا تنجيو لو ديرني سناك اللي هو 200 غرام دو فروماج بلون، 25 غرام داموند، بلو بيريز، فريز، شويه العسل ولي كومبليمون قبل ما نعس. عندي فيش اويل، ملتي فيتامين، عندي بوتاسيوم، عندي كالسيوم، مغنيسيوم، زنك، وهنايا عندي البي 6. فوالا هذا هو النهار ديال رمضان، نهار تاني ديال رمضان. اليوم صورت لكم كاع الوجبات كيفاش كنتريني اش تندير. جيسبيغ يعجبكم. ما تنساوش الدراري شي لايك شي كومونتير زوين. اللي ما مابونيش لاشين ما تنساش تابونا لاشين، وما تنساش تبارطاجي مع صحابك باش تدعموني وتموتيفيوني نكمل ونبدا تنصور ونابلودي شاك جور. اي بي فوالا هذا هو اخر وجبه، هذا هو النهار ديالي في رمضان. جيسبيغ يعجبكم، تهلاو ليا في راسكم. اونكور فوا رمضان مبارك، وما تنساوش الوجبات وما تفطروش مع ماني نطار. السلام عليكم.